طبعا النهارده بقى انا عملت معاكم فيديو بتاع تفريز الليمون، ازاي تفرزيه حلو ويطلع معاكي حلو كده وتستعمليه اكنك لسه جايباه. دلوقتي بقى انا هعمل معاكم بقى بقشر الليمون، يعني حاجات تحفه. يعني بقول لكم القشر الليمون ده كنز بقى. فدلوقتي هنسمي الله كده ونصلي على النبي حبيبنا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، صلاه تهدينا وتغنينا وترضينا. دلوقتي بقى هنحط الليمون ده يتسلق، يعني عايزينه بس يتسلق، يعني سلقه واحده بس عشان ما يتهريش معاكي، هي سلقه واحده بس. وهقول لك بقى ناخد منه نعمل ايه والباقي هنعمل بيه ايه. دلوقتي بقى بالنسبه لقشر الليمون، طبعا انا مش برميه، القشر ده يعني كنز كده ما بيترميش. ده الليمون الكبير انا رميته اللي هو القشر بتاعه، انما الليمون دون انا هعمل بيه فيديو تاني بقى عشان الفيديو ما يبقاش كبير عليكم. هنعمل منه بقى نخلل منه يطلع معاكي تحفه، كأنك مخلله ليمون وحدات واحلى كمان. وهنعمل بيه برضو حاجات تانية نستعملها بقى واحنا بنعمل فراخ، بنعمل اي حاجه. فانا هعمل لكم فيديو تاني بقى نشوف هنعمل ايه بقشر الليمون ده وان شاء الله كده كل حاجه تعجبكم. ولو وصلتوا معايا لغايه هنا نصلي بينا على النبي بقى، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، صلاه تهدينا وتغنينا وترضينا. وفي اي ليمونه بايظه مثلا زي كده بتشيليها بترميها، ما بنسيبش اي حاجه بايظه او اي حاجه مش كويسه بترميها، انما الباقي سليم وحلو بنستعمله. بس انت ما تحطوش بره التلاجة، يعني عقبال ما نعمله تقومي حطاه مثلا في التلاجة يوم ولا حاجه، انما لو سبتيه بره هيبوظ ويعمل حشرات ومش كويس وهتضطري ترميه. انما اول ما تخلصي تحطيه في التلاجة على طول عشان ما يبص منك، عقبال ما تعملي حاجتك اللي انت هتعمليها او تسلقيه او تعملي فيه اي حاجه. دلوقتي زي ما انتم شايفين بقى الليمون بتاعنا غلي، هو بقى جميل. احنا بس عايزين نديله الغلوه دي، بس هنطفي عليه بقى كده يبرد شويه، وبعد كده بقى نحطه في البطرمان بتاعنا ونشوف بقى تخليله هنعمله ازاي. بقى زي ما انتم شايفين الليمون خد غلوه معانا، تحس ان هو شوفي لسه زي ما هو، يعني ما اتهراش منك ولا حاجه. والليمونه شايفين مفتحه وجميله ازاي. دلوقتي بقى هنملى البطرمان منه، بيطلع معاكي ده بقى يعني هتحطيه عندك يقعد من السنه للسنه، لانك انت اصلا ما غليتهوش ما هريتهوش، فيقعد بقى فتره كبيره وطعمه في منتهى الجمال، عامل زي الليمون عادي اللي انت بتخليه عادي. ما احنا كده كده لما بناكل الليمون بناكله ساعات الميه اللي جواه بتقع مننا ما بناكلهاش، فدي بتطلع جميله بقى اللي هي القشور دي، بيطلع جميل بقى معاكي وبيقعد معاكي فتره كبيره قوي. يعني ما بتحتاجيش حتى ان انت تعملي بالتاني، يعني انت كده كده بتعصري ده ممكن تعملي بيه عادي، وما تحتاجيش كمان ان انت تعملي من الليمون اللي هو حبايه على بعضها. فاحنا بقى هنكمل البطرمان بتاعنا، والباقي طبعا هنغليه بقى لغايه ما نهريه عشان بقى نعمل منه الوصفه بقى بتاعتنا اللي هي لنظافه اي حاجه بقى، فراخ سمك اي حاجه تعملي بيها بقى. يعني احنا هنملى بس البطرمان ده والباقي بقى نعمل بيه حاجه تانية، وانت حسب ما انت عايزه بقى. يعني انت اصلا لو عايزه تعمليه كله مخلل بتعمليه، عايزه تعملي منه حاجه تانية بتعمليها. وانت كل ما تجيبي بقى وعايزه تعملي مخلل بتخللي، عايزه تعمليه اللي هو تنضفي بيه الحاجات اللي انت عايزاها بتعملي براحتك بقى. فانت الطريقه اهي زي ما انت شايفه. طبعا هناخد من شويه ميه من دول حوالي كوبايتين كده او كوبايه ونص، ونحط فيهم الملح بقى عشان بقى نسقي ده ونقفل عليه كويس ويقعد معانا بقى زي ما احنا عايزين، وممكن من تاني يوم تاكلي منه عادي. دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين خدت كوبايتين بس ميه من الميه بتاعت الليمون، وحطيت عليهم 3 معالق ملح وقلبتهم بقى كويس قوي اهو. وعايزه تحطي بقى شطه ممكن تحطي شويه شطه لو عايزاه مشطشط شويه، يعني ممكن نحط شويه شطه كمان. وهنحط طبعا شويه خل صغيرين بس نص معلقه خل كده نحطهم بس عليه عشان بس للحفظ بس كده. وهنحط برده ربع معلقه سكر. دلوقتي هنحط بقى، انا عايزه احط شويه شطه فهحط شويه شطه صغيرين كده، حبه صغيرين. وهنحط برده حبه خل صغيرين، يعني حبه صغيرين كده معلقه بس كده صغيره. وهنحط نص معلقه سكر عشان برده حفظ وكده، خليه يقعد معاكي فتره كويسه وما يجرالوش حاجه. حبه سكر بس صغيرين كده.
هيقعد معاكي ده بقى فتره طويله، وممكن تاكليه من تاني يوم، وحاجه كده بتطلع معاكي جميله. وما ترميش القشر ده خالص، القشر ده كنز والله، ينفع في كل حاجه. منك اهو بتخلليه بينفعك، ومنك تعملي بيه ايه اي حاجه انت بايه هتنضفي بيها، اللي هو ايه اللي احنا سيبناه يغلي ده بقى دلوقتي. هنفضل نغلي فيه لغايه ما يتهري، وبعد كده بقى نضربه في الخلاط ونعينه بقى كده ايه، يبقى ايه حاجه كده ايه ننضف بيها سمك، ننضف بيها فراخ، تطلع معاكي كده حاجه كده تحفه، حاجه في منتهى الجمال. شايفين؟ خلاص كده نغطي عليه بقى كويس قوي ونسيبه بقى كده. يبقى كده احنا عملنا ايه التخليله بتاعتنا، بقى ايه حاجه كده في منتهى الجمال. ممكن طبعا عشان ايه ما يبقاش مرفوع كده، تجيبي مثلا ايه عود خيار مثلا اللي هو بتوع الشيش طاووق زي كده، وتكسريه مثلا انت ايه تحطيه بس ايه ان هو ينزله شويه كده، عشان بس ايه ينزل لك بس ايه الليمون حبه كده، والميه ايه تترفع عليه. ونغطيه بقى كده ايه غطا جميل كده محكم كده. يبقى انت عندك احلى بطرمان ليمون متخلل جميل، حاجه كده تحفه، حاجه كده في منتهى الجمال. زي ما انتم شايفين الليمون معانا يعني اتهرى من كتر الايه غلينا فيه لغايه ما اتهرى ازاي. فاحنا دلوقتي طبعا هنحطه بقى ايه في الخلاط بتاعنا، ونضربه بقى ايه جامد لغايه ما ينعم معانا خالص. ولو عايزه تزوديه شويه ميه بس عشان الخلاط ما يبقاش جامد عليه شويه ويبقى طري كده معاكي، زودي شويه ميه صغيرين من الميه دي مثلا او ميه الحنفيه عادي، عشان نعمله بقى وهو لسه سخن كده يطلع معانا حلو وما يبص مننا بقى. اضربهم بقى واوريهم لكم يبقى عامل ازاي. دلوقتي بقى بعد ما ضربناه حطيته في العلبه عامل ازاي، عامل زي الجيلي كده. فاحنا دلوقتي دي بقى بنستعملها. طبعا انت ممكن تحطيه في الغسيل، ممكن في الغسيل بيتحط في الغساله شويه منه وانت بتغسلي، بس طبعا تنعميه اكتر من كده. وطبعا ممكن نغسل بيه فراخ، نغسل بيه سمك، بتحطيه بقى ايه مع الميه وانت بتنقعي الحاجه، بتدي بقى ريحه جميله وتشيل اي زفاره واي حاجه ايه مش كويسه في ايه في الحاجه اللي انت بتنقعيها. فاحنا كده دلوقتي يبقى احنا عملنا ايه الليمون من قشر الليمون، عملنا الليمون ده كده زي ما انتم شايفين تستعمليه النظافه. وطبعا عملنا اللي هو ايه الليمون اللي هو اللي احنا خللناه. وطبعا بقى ايه يا رب كده تكون الوصفه عجبتكم. لو عجبكم بقى الفيديو لايك وشير واشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم بقى على خير في وصفه جديده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.